السلام عليكم بونجور تو الموند. اليوم ان شاء الله نديكم معايا المغازان باش نقضوا قضيان خفيف تاع الايامات الاولانيين تاع رمضان. وقبل ما نبداو لا فيديو حبيت نقول لكم صحه رمضانكم نتوما بالصحه والهنا ان شاء الله، وربي ان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء على كل الامه الاسلاميه والانسانيه ويبلغنا رمضان فاقدين غير مفقودين، امين يا رب العالمين. دونك هنا انا جيت يعني نكمل لي كورس اللي خصوني باسكو الحاجه الكبيره كيما اللحم والدجاج تو سا شريتهم من قبل ديجا وكونجليتهم، وعندي يعني كلكو ليغوم اي فروي يعني بعض الخضر والفواكه اللي خصوني جيت باش نشريهم، وخاصه الفارينه يعني دقيق الابيض ولا خميره الحلوى. هادو قلبت عليهم الدنيا بوندون 15 جور 15 يوم انا نحوس عليهم ما لقيتهمش. اوغوزمون ربي شاف ليا، غير لحقت المغازان لقيت هذاك الكاميون يديبالي لا مارشانديز تو سا. شفت الفارينه اون ديري شفت ما باليش شنو شريت، ان باك دو تو، ان باك تاع لا فارين، ان باك تاع السكر، ان باك تاع الزيت. المهم هجمت عليهم هكذا شدوا لي يعني مده طويله ان شاء الله، و تما ما نتبلوكاش في رمضان مع الحجر الصحي تو سا. لازم العبد يكون عنده كمان دو كوتي. هنا نبداو بالمواد التنظيف. شريت بيدونه تاع لو جافيل 5 ريتلات بلس لي 3 برلينغو، هادو يمدوا لي 3 ريتلات تاع لو جافيل، وجامي يعني استعملت لو جافيل في حياتي كيما هاد الخطره. هنا شريت لا ليسيف تاع لا ماشين لافي، شريت 3 بوتاي تاع 3 لتر شاكون، وهذه بوتاي عندهم كيما راكم تشوفوا. شريت سافون مارسيل على خاطرش انا بوغ موا يعني بيرسونيلمون نحب سافون مارسيل، نحسلو يعني طبيعي مالغري ما عندوش يعني الريحه، ولكن سي با ان بروبليم باسكو نشري هذوك لي لادوسيسون هذا نشريهم في دي برلينغو يجوني موان شير، ونخير يعني الريحه اللي نحبها اوليو باش نشريها في اون بوتاي كبيره تجي بلو شير. وسكي بيان اوسي نقدروا يعني عزكم الله نحطوهم في لي فيسي ولا سال دو بان يمدوا ريحه مليحه، شغل درتي ديزودوريزون. فوالا هنا عندي هادوك لي ليكيد يعني نيتوايون تاع لو سول كيما راكم تشوفوا، سون جافيل ديزانفيكتون. هذا عنده ريحه والاخر كيف كيف سافون مارسيل، انا مضروبه على سافون مارسيل. وهاد كاع لي برودوي المواد يعني يشدوا لي لونطون كمان باسكو نشروهم اون فوا بار موا ولا. عندنا اوسي بيكربونات دو سود، هذا مليح ينحي التخت في اسمه في لي تواليت وفي لي ليفيي تو سا. عندنا هنا فيناغ دالكول، هذا للتعقيم ولا يعني باش نطفو به ماشي تاع الماكله يعني. مع لي ليكيد فيسيل عندنا هادو لي ميكرو فيبر، هادو شغل اللي نمسحو بهم البوطاجي تو سا ينشفو ويشربوا مليح الماء. كريم لافونت بوغ لي مان لليدين، صابون تاع اليد. لي اسمو لي ساك بوبال ديزودوريزون. وهاد النيتوايون تاع الفور الي مانيفيك، تحطيه 30 دقيقه يرجع لك الفور يشعل اون ديري جامي بلا ما تحكي بلا والو، تمسحي برك اون ديري يعني الفور جديد. لي ساك دو كونجيلاسيون و لو بابي دو كويسون. يعني هنا كاين بزاف المواد اللي شريتهم اللي نشروهم اون فوا بار موا ولا اون فوا بار كانزان، يعني ماشي تو لي جور. هنا نبداو بالخضر والفواكه، ونبداو سورتو بسورجولي تما باش نحطوه في الفريغو. انا هنا عندي طبيعه كل ما نشري يعني ندير لي كورس مام يعني ماشي رمضان ولا نشري لي فريت والبطاطا والبصل، نشري كاع ساك ان ساشي تاع 1 كيلو نحطهم في الفريغو هكذا اون سي جامي ولا يعني خلصت لي البصل ولا البطاطا نقعد توجور ما نقعدش اون بان. فوالا يكون عندي توجور دو كوتي. وهذه يعني ننصح يعني جميع الناس ولا يعني هكذا عندهم حوانت اللي يبيعوا هكذا سورجولي فو ميو يكون عندهم ان ساشي ولا. هنا لي فرامبواز 600 غرام، هنا نشريهم خطره في الغره ماشي طول طون، هذه شريتهم سورتو يعني للتزيين ماشي لي جو ولا. هنا لي فراز شريت دي باركيت تاع 500 غرام، شريت 3 يعني كيلو ونص. هادو انا كنت ديجا عندي في دو في الفريجيدير، هادو شريتهم باش نديرهم في المجمد باش ندير بهم العصائر في رمضان ان شاء الله. تينا كيف كيف يعني لي زورانج، هنا شوفوا اورانج اجو 2 كيلو شريتهم كيف كيف باش ندير هذاك العصير التركي مع القارص.
نقطعهم بعد نوريلكم كيفاش يعني جمدتهم. هادو نستهلكهم دوكا لي هاريكو فير يعني اللوبيا، لي سيلري والبوارو pour la soupe. لي champignons كانوا 1 euro. البنان، هاد البنان التفاح دوكا نستهلكوهم دوكا ماشي. البصل كيما شفتوا شريت كيلو تاع درتو في الكونجيلاتور يعني مجمد، وهذا فري نورمال. 2 كيوي، 3 حبات تاع التفاح كانوا عندي ديجا. اللفت، هاد البيتراف كيما راكم تشوفوا سوفيد تما يقدر يقعد لك مده طويله. هذا بيولوجيك، نديروا العصائر، ولا هذا ولا الاخر نديروا لا سالاد. تما ils sont sous vide يقعدوا plus longtemps. voilà. لا كورجيت يعني القرعه شي 3 برك. البيتراف، كونكومبر فوالا، ولي زافوكا شريت زوج. كيما راكم تشوفوا شريت شويه للفواكه تو سا فريمون لا سيمين، باسكو كي نشري بزاف دي فوا يتبوراو لي بلا، سي دوماج. دونك فوالا. ان ميلون يعني واحد بطيخ، كيلو تاع الطوماطيش. وسيرتو الخضر يعني كي نجمدوهم ماشي يشربوا بزاف الماء ويولوا ماشي بنان. هنا زروديه شريت 2 كيلو، وراح ندير بهم عصير، يعني ندير بهم لي جو تاع معتشينه. فوالا، من بعد نوريلكم كيفاش يعني راح نحتفظ بهم في المجمد. هنا الفلفل كانوا ميم با 1 اورو، شريت 2. القارص 1 كيلو كيف العصائر توجور، باسكو هذا رمضان ان شاء الله راني حابه نشرب يعني فريمون دي جو فري و ناتوريل، مانيش حابه نستهلك بزاف لي جو تاع الحوانت تو سا. هنا طوماطي شي 3 حبات، الدولمه سبيسيال زعما بور فارسير. هادي لا بوم دو تير تاع الفور صغيره. وساشي تاع بوم دو تير هنا 2 كيلو. فوالا كيما شفتوا شريت يا اخي 2 درتهم في المجمد وهادو فري. هنا نروحوا لي برودوي ليتيي. لي برودوي ليتيي هادو كيف تاع ابري 10 جور، على خاطرش حنا من المستهلكين تاع لي ياغورت. باغ كونطخ الفرomage يعني ما عندناش كاع علاقه معاه، شريتو سورتو المملحات اي تو، مي سينو حنا من يعني اوني با ترو فرomage اي تو سا. هنا شريت فوالا ايمونتال غابي، يجوا 3 هكذا عندهم، يعني كل ساشي فيه 70 غرام، 3 fois 70. وانا شريت 3 باكي، 3 ساشي تاع 3، دونك 9 لو تو 9 pour les gratins المملحات et tout. هذا اللبن شريته اوسي، قلت ممكن نكسروا به المغربي تو سا. هنا لو 29 4 يعني بون نستعملوه كمان ريت لا، وحنا اوني با نومبرو يعني دونك يكفينا لا بروميير سيمين. عندنا هادو كريم فلوريت، لا كريم فريش. كيف هادوك اوسي لا كريم فريش دو بواط صغار، نستعملوهم بزاف في رمضان اوسي. وحده كبيره، نون سيرمون نستعملوهم في رمضان اون بليس مع هاد الكونفينمون يعني الحجر الصحي. فوالا دونك ما نقدروش نخرجوا طول طون، دونك فوالا العبد يشري ويحط دو كوتي وخلاص. لا بات فيلو باش نديرو البقلاوه.
mascarpone. هذه اون بواط تاع الفرماج دو بورسيون كانوا ديجا عندي في الفريجدار محلولين دونك يكفوني لارجمون لا سيمين. لي ياغورت، هذا ياغورت فروي ميكسي والاخر كريم ديسير، وهذا ياغورت ناتور فوالا دانون. حنا قلت لك نستعملو بزاف الياغورت نسهلكوه بلوتو صباح وعشيه دونك فوالا هذا يا ربي يشد سمانه. ومام ياغورت ناتور نقدروا aussi نستعملوه في لي سموسي، في لي جو aussi لي غاتو دونك فوالا. هنا لي زيسكالوب داند حلال بيان سور، هادو شريتهم زياده برك باسكو قلت لكم هادوك اللحم والدجاج تو سا شريتو ديجا في الكونجيلاتور، وهذا كيف كيف هنا حلال. بوف بورغينيون. الزبده شريت 4 باسكو الزبده انا نستهلكها بزاف بورتون، يعني ماشي اللي ما نديرش بزاف لي غاتو مي نستهلكها بزاف جو سي با بوركوا. السمن، هذا جو دو سيترون مليح اوسي كيف كيف كي يكون عندنا القرص ولا ما عندناش القرص، هذا فريمون سي مانيفيك اوسي ويديبانيبل بزاف. الحليب كيما قلت لكم هذا شريت 3 باك يعني 3 فاردو، هذا بيو شريت واحد ودير الحليب الله يبارك قيس ما يشد لي قيس وقيلا شهر وفايت مين نستعملوه يعني. القهوه كيلو تاع القهوه كانوا ديجا عندي زوج. هاوليك السكر، سكر سمول شريت 6 كيلو. الفارينة 6 كيلو اوسي. فوالا. والحليب والسمو ما طلعتهمش باسكو خليتهم في لافواتور ثقال بزاف. الروز شريت 2 كيلو. لي بات بون في رمضان ما ناكلوش لي بات، مشيتهم برك يعني مي ما ناكلوش، حنا ما ناكلوش كاع لي بات في رمضان، سباغيتي ولي لازان، لي لازان بوتيتر مي سباغيتي نو. هاد لاصوص مليحه بروفونسال اللي اسمو الملاحات يعني ميني بيتزا تو سا. العبد كي يكون عدزان ولا عيان الي تري تري بون وماشي غاليه اون بليس دو سا. طوماط كونسونطري كنت عندي ديجا وما شريت هادو اوسي ما شفتهمش. لا موتارد ولا مايونيز. لا مايزينا كما راكم تشوفوا هادو كاع يعني نستعملوهم عادي نورمال تو لي جور. سكر تاع لي مورسو. هذا الطون 3 يكفوني بور لا سيمين طون ناتور. هذه ناباج كراميل، لي فلان ولا لي غاتو لي ديسير اي تو. لي بواشيش يعني الحميصه شريتها لي بواط باسكو انا هذيك تاع الكيلو ما تصدقليش، سيتها بالبيكربونات يعني كلش تبقى توجور يابسه. الوغ بون نشري هادو. الزيتون، طاجين الزيتون اي تو سا تحقوه في لي سالاد اي تو. الكسكس فان جو سي با راح نطيبو مي بون. هذا سمول موين شريت 4 باكي تاع 500 غرام يعني 2 كيلو. قلب اللوز ولا اون سي جامي. هادو لي غاتو بور لو غوتي يعني انا جون في ندير لي غاتو في الدار مي توجور قلت لكم توجور لازم تكونوا عندنا دو كوتي بور ديباني اون سي جامي. الفلان، هاد الفلان فيه يجي فيه الكراميل دو باكي دو ساشي فيهم دو كراميل يعني مليح فوالا واجد. فاني انا شريتهم في زوج فاني باسكو ما نحبوش الشوكولا دونك فوالا.
ورمضان بلا الفلان ماشي رمضان. حنايا النشفه كي كنا صغار فريمون سيتي لو ديسير فار. هو قلب اللوز تاع يما العزيزه، ربي ان شاء الله يحفظها ونقولها صحه رمضانها وصحه رمضان كل الامهات ان شاء الله، وربي يطول في عمرهم ان شاء الله. هنا شيت لي زو البيض 30 وعندي ديجا في الفريجيدير، والبيض نستعملوه سي بزاف في لا سالاد في لي غاتو يعني بارتو. الزيت شيت 6 لترات. هنايا نوريكم الزيت والحليب، وريت لكم وحده وحده مي نهار كي رحت شفت كاع لي غيون فارغين خفت. دونك فوالا هنايا نجو لي بواسون. وحاجه الاولى سيليكتو حمود بوعلام، الله الله يما نموتو عليه، يفكرني بالجزائر وبيلكو هذيك لوزين وين يخدموا سيليكتو في بيلكو. دونك فوالا سيليكتو حمود بوعلام. لي زوتر بواسون هنا ديجا on les a entamés. le sirop de menthe on sait jamais. والقرعه هاد القرعه تاع الماء الصغار انا جو تروف سي اون بون ايدي، سيرتو تحطو زعما في شامبر تاع لي زونفون ولا لينا حنايا كي نوضو في الليل ويكون السحور تشتي الدقيقه الاخرانيه كي يدير الاذان وانت قريب يدير الاذان وانت ما نتيش تشربي قهوه ولا تسحري، ايفو ميو او موا تكون قرعه تاع الماء قدامك باش تبرد لك قلبك. هنايا واسمو هذاك لي زانفوزيون، خدمات الحلوه يتوسا هنا هاي ليك الزايم. هذا واش فرحت كاع في لي كورس هذيك الخدمات الحلوه. العينه لي برونو داجان، حلوه دقلة نور الجيري سا سي سيغ اي سيغتان، كما يقولوا احسن دقله في العالم. اللي كوني مونديالمون توليكا. ومن بعد نسكويك هذا نورمال تاع لا سيمان، لو بتي ديجوني، لي بودوار باش نديرو تيراميسو اي تو، لي فاي دو بريك الزوج، شريت زوج مازال السمانه الجايه نزيد نشري يعني البوراك اي تو. وهنايا واسمو كيف السكر غلاس، اللوز، لاموند افيلي وكاو ديرو كالكو غاتو اي تو سا. فوالا هادو المشتريات اللي شريتهم. وهنا كاين بزاف يعني اللي نسحقوهم بلو تار يقعدونا لونطون، وكاين اللي نستعملوهم في لا سيمان برك والسمانه الجايه ربي ان شاء الله كما يقولوا كل سمانه واسمو. دونك فوالا نتمنى ان شاء الله هاد لا فيديو تكون عجبتكم، لايكيلا et abonnez-vous si vous n'êtes pas abonné.